Click the subscribe button, hit the bell icon to never miss another update. سوره نصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك. فسبح بحمد ربك. واستغفره إنه كان توابا. واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلی العظیم. Replay the video again to memorize.